مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم. راك تقول بلي راك تعرف وليد بالعيز اللي راهو دركا في المجلس الدستوري في الحكومة، واش تعرف عليه؟ يقولوا باللي حركي. ابا محمد وكان حركي، كان حركي يخدم مع فرنسا وذبحوه، فهمت؟ قتلوه بواه، عمومو قتلوه، جدو قتلوه. شكون قتلهم؟ قتلهم النظام. هما منين يا عمي الرئيس؟ مشيت من باب العشاء، حدا باب العشاء. واك متاكد بلي راه وليد حركي؟ وهي ودي خبطوا الشيبانه ديالي حتى هي وكانوا يعملوا له الماء. باه حركي، ماشي هو، ماشي ولد هذا. بابا حركي. بابا هو. وهذا طلعوا الصوفي الحسن، الصوفي الحسن كان مجاهد ومن بعد كان ministre، هو اللي داروا تما خاطر كان كيدخل l'armée طلعوا وصلوا للبلاصه هذيك، وسينو ما يطلعش فميلتو ماشي حتى لتما، حتى واحد ما خرج مجاهد ما كانش. وانت تشفي عليهم عمي العراسي؟ ها؟ تشفي عليهم؟ كيف نعرفهم؟ وكي تشوفوا في التلفزيون في الحكومة وما بوتفليقه هو وليد حركي، واش تقول؟ ما عندنا نقول خلي واش نقول، انا راني هنا، انا واش غادي؟ لا انت اللي مجاهد وخدمت الثورة وتشوف وليد حركي في الحكومة. ما عندك ما تقول. لا ماشي هذا اللي كان في حركي، باه. باه يسمى وليد حركي. باه وعمومو قتلوه، قتلهم النظام، وجدو عاود قتلوه. جدو كان يوكل العسكر الشرع هذاك يخرج الخبز والمطلوع والقهوة الصباح. جاوا له المجاهدين في العشية، السلام عليكم، السلام مرحبا اولادي، قالوا له جينا نقتلوك. ضربوا واحد على الحيط تمتم في بلاصتو جدو. هذه فاميليا كلها حركي من الكبير للصغير. والله حتى واحد ما خرج مجاهد في نكون تاع بن العيسى، ما كانش. انا لا ارضى. وهو في التلفزيون يهضر على المجاهدين. يهضر على المجاهدين، ماشي هو اللي كان مجاهد، وماشي باه وماشي عمومو وماشي جدو. انا لو كان راه تما نعرفهم سبحان الله، ودابور معروفين في تما، معروفين كاع الناس يعرفوهم، كاع الناس يعرفوهم. خلاص هذه شهادة من عند عبد العراسي. دوك ما بكاوش الناس يحوسوا حركي ولا ماشي حركي، دبر راسك. يعطيك الصحة عمي العراسي. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك.